حياتك. وين مفاتيح؟ مشان تكمل نسيناهم عند وحيد. ليلى، يا ليلى، وين كنت لهلا؟ وليش جاي من هون؟ جيت من هون لانه تاخرت شوي، كان عندي اجتماع بالوزاره يا خيي. إيه لف لف من هونيك لافتح لك. حاضر. مساء الخير. مساء النور. شميتي مثل ما شميت؟ شميت؟ ما قلت لي وين كنت لهلا؟ وين كان الاجتماع؟ بالحمام. وشو كنت عم تساوي بالحمام؟ يعني الواحد شو بده يساوي بالحمام؟ بيتحمم. بشو متحمم؟ بزيت الكاز؟ لا، شو زيت كاز؟ شو عم تحكي انت؟ في بني ادم بيتحمم زيت كاز؟ قال زيت كاز. لا لا. ولا كان هي الريحه الفايحه منك هي؟ هي ريحه صابونه معطره اعطونا اياها بالحمام، هي اسمها كاز لوكس. حلوه ريحتها. طيب وليش كنت رايح من ورا؟ من ورا؟ ايه من ورا. وين مفاتيحك؟ مفاتيحي نسيتهم، نسيتهم. ما نسيتهم؟ عند مين؟ لا لا يشد فكرك لبعيد، بالحمام. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.